يا صباح الخير، يا صباح النور، يا صباح الورد والياسمين. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع ملاح بصحة جيدة يا رب. وليت معاكم ب la vidéo جديده، ان شاء الله تعجبكم، تكون على خاطركم. جبت لكم اليوم la pâte feuilletée جيت هبال تاع الدنيا يا البنات. اقعدوا معايا حتى الاخر وما تروحوش بعيد. على بالي في هذا رمضان تسحقوها، اللي عندها دراري على بالي يحبوا غير بيتزا couverte ولا les saucisses ولا. شوفوا حبيباتي، بسم الله، نبداو على بركة الله. عندي كيلو تاع فرينه، كما تعرفوا كيلو تاع فرينه نديروا لها 500 غرام تاع مانغاري تاع التوريق. درت كيلو تاع فرينه، درت مغرفه تاع السكر، شوية ملح، ودرت زوج مغارف تاع نخل وربع كاس تاع الزيت. دوك نشمخوها بالماء بارد، surtout في الصيف حبيباتي الماء لازم يكون بارد. دوك تشمخوها هكايا بشوية بشويه، ما لازمش تجيكم جارية وما لازمش تجي يابسة. شمخوها بشوية بشوية هكايا. ان شاء الله يا ربي نعقبوه بالصحة والستر. ان شاء الله بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. واللي وصلت لحتى هاد اللقطة دير لي هذاك ال j'aime ودير لي ال partage باش يوصل لها كل ما نديرو جديد ان شاء الله. شوفوا حبيباتي، دوك كي تلموها هكايا دوك نبداو نحلو فيها. شوفوا la pâte كيفاش تجي، ما لازم تجي جارية، ما لازمش تجي يابسة بالبزاف. دوك حلوها حبيباتي، حلوها لازم تجي رقيقه رقيقه. دوك انا ما نزربش لكم الفيديو باش تفهموا مليح. حلوها لازم تجي رقيقه. سمحوا لي حبيباتي على الصوت، اليوم الجمعة يلعبوا دراري في برا، راني ندير لكم المونتاج على بها شغل هكذا راكم تسمعوا في الحس. دوك كي تحلوها كامل، شوفوا حبيباتي، شدوا هذاك ال paquet تاع، انا درت صالحه، شدوا هذاك ال paquet تاع 500 غرام، ديروها كاع يتيك هكذايا بيديكم في الوسط. لازم تنحوها من frigidaire à l'avance حبيباتي. انا حليتها شوية هكذايا، درتها فوق السنيوه، درتها في السنيوه ودرتها فوق ال cuisinière باش تسخن لي شوية حبيباتي. دوك ديروها في الوسط وقلبوا هدايا فوق هذيك الزبدة، وتجيها هذيك الاخرى قلبوها فوق هذيك الاولانية. شوفوا دوك شوفوا الطريقة كيفاش قلبوها هكذايا من تحت وقلبوها من الفوق باش كي تروحوا تحلوها ما تخرج لكمش هذيك الزبدة. ديري هذاك الاولاني وزيدوا هاد ال deuxième. ان شاء الله تكونوا فهمتوا حبيباتي. تجي تمتم توجديها في وقفه خير من هذيك كي نسكرفتو المنقاري وفي تعييكم وكامل. هذه تمتم توجديها. زيدوا حلوها pour la deuxième fois هكايا رقيقه كيما كي درناها مع الاول. لازم تحلوها رقيقه حبيباتي. شوفوا دوك شوفوا الطريقة كيفاش حلوها هكذايا وزيدوا لها منا deuxième fois. شوفوا حبيباتي، بعد تقرنوهم هكايا في الوسط. شوفوا دوكا قلبوا هذاك اللي منا الجهة الاخرى. ساهله مهله، تبعوا برك الطريقة وتنجحوا فيها، تولوا ان شاء الله تعتمدوها. اللي حبت ديرها كمشروع في هذا رمضان تسترزق منه. دوك نزيدو نحلوها pour la troisième fois كيما كي حليناها دوكا. شوفوا حلوها رقيقه حبيباتي. دوك نوري لكم واش نديرو كاع فيها. انا ندير لكم اليوم les chaussons، ندير لكم البيتزا couverte. شوفوا زيدوا قلبوها زوج خطرات منا وزوج منا، قرنوهم في الوسط وديروهم هكايا. شوفوا حبيباتي تحصلنا على عجينه تهبل تهبل. شوفوا فرمشت عين حبيباتي تحصلوا على عجينه هبل تاع الدنيا. شوفوا على هذاك التوراق، بسم الله ما شاء الله. شوفوا ديروا بها بيتزا couverte، ديروا بها les mini pizzas، ديروا بها les tartes في رمضان ان شاء الله. دوك شوفوا انا قسمتها وريتها لكم كيفاش تخبوها. شوفوا كي تروحوا تخبوها حبيباتي ما تخبوهاش على ضربه، قسموها وديروها في ال papier film وخبوها باش نهار كي تجبدوهم تجبدوا morceau morceau، تجبدوهاش على ضربه. شوف انا عندي شوية لا تشكشوكه هنايا وجدتها من قبيلة، درت شوية غير بصل وطوماطيش. دوك ندير لها شوية فرماج. حبيت برك نوري لكم كيفاش تخرج ناجحة 100%. شوفوا شحال رقيقه حبيباتي. دوك تشوفوا شحال تتنفخ، تجي هايلة. انا درتها فوق هذيك الاولانية، ديروها كاع تكعبزوها هكايا مطروفات، بعد سويوها بالموس. شوفوا حبيباتي، نديروا لها صفر بيض من الفوق، عندي صفر بيضة ودرت لها شوية حليب. زينها هكذا بحبيبات تاع الزيتون. ال four يكون سخون حبيباتي لدرجة 200 220 درجه. كما تعرفوا la pâte feuilletée تحب لازم درجه الحرارة تكون عالية بالبزاف. راني نوري لكم هنايا على البلارات هذوك اللي شريتهم، هايلين للزيتون حبيباتي ولا للمرقد، هايلين هايلين. دوك انايا عندي شوية la pâte منايا درتها رقيقه هكايا مشغل حربوش، درت لها شوية la sauce، شوية شكشوكه وشوية فرماج. نتوما الداخل ديروا واش حبيتو حبيباتي، ديروا هكذايا تم توجدوهم. شوفوا حبيباتي، ديروا لها هكايا من التحت، وهذيك الفتحة لازم ديروها من التحت تاع السنيوه. ديروا لهم شوية صفر بيض، درت لهم شوية جلجلان ودرتهم يطيبوا. دوك هذيك البيتزا couverte نحيها وندخل هاد. شوفوا حبيباتي، كنت تشوفوا هذيك القرمشه، تشوفوا هذاك الذوق والبنه، ما نحكي لكمش. شوفوا حبيباتي، شوفوا راهم كاع فوق راسي يستناو وقتاش نحيها. يموتوا على هاد العفايس. ان شاء الله ربي يعيشهم لي، يعيشكم كاع بناتكم ان شاء الله. شوفوا حبيباتي هادوك les chaussons كيفاش جاو ما شاء الله. شوفوا جاو خفاف وجاو بنان. ان شاء الله ربي ينجح بنياتي وينجح كاع ولادكم ان شاء الله. ان شاء الله يكونوا حفظوا شوية، ان شاء الله يفرحونا بنتائج مليحة، معدلات شابين. شوفوا حبيباتي كيفاش جاو، والله غير جاو الشاهي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. دوك نوري لكم الداخل كيفاش جاو. شوفوا كيفاش جاو الداخل، مورقين الله الله، وجاو حميمرين الله الله. ان شاء الله تعجبكم هاد الوصفة، وان شاء الله تجربوها من قبل رمضان. واللي عجبتها تكتب لي في commentaire كيفاش جاتها، وتبارطاجي لي la vidéo، دير لي هذاك ال j'aime فضلا وليس امرا، باش كي ندير حاجة توصلها تمتم. مع السلامة، وصلنا la fin تاع la vidéo. مع السلامة في وصفه جديدة ان شاء الله. باي باي. حملاكم atas atas.